عمر عيد الله يبيضك ويجمل حالك. ابيات ان شاء الله تحوز على رضا الشيخ، يقول جل شانه جليل الملك رب العباد، يا سلام، السميع المهيمن هو شديد القوى، يرتجيه الفقاره مع الشيوخ العباد، والبشر كلهم عنده عباد سوى، يا سلام. جل شانه جليل الملك رب العباد سبحانه، السميع المهيمن هو شديد القوى، سبحانه، يرتجيه الفقاره مع شيوخ البلاد، والبشر كلهم عنده عباد سوى، يطلبونه مغفره قبل يوم الحصاد، ربنا اللي على عرشه على واستوى، حظ من طاع ربه بالعمل واجتهاد، ما تبع درب نفسه لين دربه غوى، اطلبك رحمتك ورضاك يوم المعاد، وعصمة من دروب ابليس واهل الهوى. الله سلامتك. الله صح، الله يسعدك، تحيه لاهل الرب. صح، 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 ص